في ناس قاعد تسألني ان عندي الايفون لما افتح السفاري على صفحة جوجل او اي متصفح، لما اضغط على ال link او الرابط ما قاعد يفتح. هذه المشكلة دارجة بعض الاجهزة، يعني في اجهزة قاعد تشتغل وفي اجهزة ما قاعد تشتغل. يعني انا جهاز قاعد يشتغل بس في عندي اثنين من ربعي ما قاعد تشتغل. المشكلة ما لها حل حاليا. الموضوع يحتاج وقت حتى هم جوجل يعدلون المشكلة وبعدين يشتغل عندك. في حل ثاني انك تستخدم متصفح جوجل كروم، الحين راح انزل لكم اياه. بنزل الحين مسابقة على الانستغرام عن الايفون 6s. بعد 3 دقائق راح تدخلون تشوفون المسابقة بالانستغرام، وهذا حساب انستغرام تمام.